مع Djezzy زيد كي تفليكسي 5000 تاكتيفي لك direct 500 ميجا. زيد عندك 5000 كريدي. زيد عندك les appels illimités ل Djezzy. وزيد valable 24 ساعة وتولي المعلم كيما بوزيد. Djezzy زيد، ما عندك ما تزيد. الصباح رحت نفليكسي، قلت له فليكسي لي 20000 Djezzy زيد. C'est bon بوزيد، عندك 2 جيجا. زيد. وعندك 20000 كريدي زياده. زيد. وعندك les appels illimités مع Djezzy. زيد زيد. Et valable 7 ايام. C'est bon، ما عنده ما يزيد. Djezzy زيد، ما عندك ما تزيد. يا سكان المملكة، الله يجعل خير. يا درا واش راهم رايحين يقولوا لنا؟ Petit، هذا casque ولا pare-chocs؟ شوف كل واحد يعس على وجهه. يا سكان المملكة، خبر عجل، مولاي السلطان عاشور العاشر راهو سلك، الحمد لله، راهو معافى في تدهور ملحوظ والحمد لله، وما خصته حتى حاجة à part شوية تاع دم باش ما يموتش. حقرونا، انت تحب الشيتا مدلو. انا نمدلو jamais خو حقرونا. اوا حنا ما نمدوش، غير روح قولوا ينافيكي من جهة واحدة اخرى. Déjà انا راني مخصوص، هيا نروحوا وجبة هيا. يا سكان المملكة ما تتقلقوش، مولاي السلطان عاشور العاشر راهو داير projet باش يبني لكم مستكنه، بصح رانا خايفين لو كان ما لقولاش الدم ويموت وما يحققش هذا الحلم. بعيد الشر، بعيد الشر. يبني لنا السكنة les F5 وب l'ascenseur وبال parking. بصح واش من دم عنده مولاي؟ مولاي الماركة تاع الدم نتاعو AB plus négatif positif. واش الباجيك حاب تهبلنا؟ Sujet تاع maths واقيل. عبلة، عبلة، نوضي نوضي، ما تلعبيهاش راقدة. واش كاين جواد؟ راني عيانة. شنو هذا؟ اياه سردوك. على بالي بلي سردوك، شو يدير تحت الفراش؟ دوك نفهمك جواد. شوف، كاين بزاف ناس هضروا لي على خالتي حده وقالوا لي بلي تقدر تعاوني. تعاوناك؟ وليتي تدوري عند الشوافات. واش راك حابني ندير؟ واش يقولوا علينا الناس؟ واش دخلني في الناس؟ عبله ما نسحقك تزيدي تعاودي هاد الشوفات. لا خاطر صح ما نتفاهمش معاك. جواد، جواد. شفت بهدلتني. مولاي مولاتي، كل عام وانتم happy new bonne année. bonne année نوري. خبطتكم باتاي المخ تاعكم يتعوج. صح نوري، انا مانيش حابة مخي يتعوج. مولاي عاشور وراه راح لتيميمون. بابا هاو بابانا مولاتي. ايه ça va، راهو يشجع في السياحة العاشوريه. بصح كيفاش قدر يقنع رازق؟ لا ما قلت لكمش مولاي يا ودي، كنت فايت قدام ال chambre تاع مولاي، سمعتهم ماشي بالعاني، الحالة مقلبه، العياط، الرصاط، الصفاع يتكلموا، المواج يتخابطوا، الديوبه يعوقوا، هو يقولها نروحوا لتيميمون، وهي تقول نروحوا عند حمانيس. بصح مولاي قعد صنديد، قالها يا تيميمون يا تيميمون. اوه السلطان عاشور. نقدم لك امبوريو مكرانوس. متشرفين. متشرفين مقرانيس. حمرت جاي لل réveillon، جايب العجوز يمه. bonsoir يوسف. سلطان عاشور، نقدم لك السيدة بارزة الزوجة الكريموس، ماشي يموس. يعزيك في راسيس. رحت تيميمون ماشي خير. مولاي مسيو فحشوش النائب في البرلمان هو اللي راح يستكلف بيت المال. مسيو فحشوش مبروك عليك. الله يسلمك مولاي. طلع مولاي، هذو les fiches de paie تاع كل واحد فيكم. انا السلطانه رزان وعندي une paie. انا مولاتي كل شهر. MDR. عطيني نشوف شحال جاتك. شو هذه ما تدينيش même pas ال voyage. هذه للحبشه و demi-pension. راسها راسها. شوف حشوش. نعم مولاي. اربح اربح. جاب لي ربي راكو غالطين. هذه هي la paie تاعي. هذه هي مولاي، بصح مع les primes مولاي، prime de rendement، prime de risque، prime de panier، prime de transport، la paie تاعك تطلع شوية مولاي. ياه تحية الديمقراطية. مولاتي ولي لدارك وراكي رايحة، ما قلت عيب، ما قلت كلمة طايحة. هذه من عند مولاي. مولاتي على بالك باللي مولاي راه يقول لك باللي بعد ما خمم مليح راه مسامحك، وقال لك باللي راني قابل باش تبعتي له برقية اعتذار باش يسمح لك تولي للقصر. مولاتي نوري، انا السلطانه رزان نبعث له برقية اعتذار. واه recommandé مولاتي. اسمع نوري، روح عند السلطان عاشور وقولها لها، قول له قالت لك السلطانه رزان نهار اللي تولي سلطان تاع صح هذاك النهار نبعث لك برقية اعتذار. ارجي مولاتي ما تتقلقيش، غير بالعقل تبغي الصح الصح. هدر نوري، راهو في حاله، راه غير فلان والشيشه مولاتي. اسمع بنتي على من ترضى، خطبني فيها السلطان pilote وما قبلتلوش. روح قول لمولاك عاشور باش ترجع رزان عندها شروط. سمعت؟ راك سير مولاتي. بن عمي شحال يبغوا يدخلوا رواحهم في les couples. رزان عاشور ما تقوليش بلي درت السبب l'anniversaire تاع دحمانوس غير باش تجي تشوفني. فقتي لي. عرفتها. توحشتك bébé. جبت لك الحلوة تاعك. هذه كلها انتي. تعاود قولي شا قالت عاشور؟ bébé. يا ودي ماشي bébé bébé اللي هو في راسك. كيف عاشور تمدني انا بهادي؟ خليني نفهمك. ما عندك ما تفهمني رزان. سريع سريع. ربنا استجاب لي. بصح الحكاية هذه تاع الكف تقعد ما بيناتنا. ها تخافش ولا حتى واحد، تبارك وسيمانينا ان شاء الله. مولاي مانينا بروتين اللي طلبته. هذا كان يشربوا شاروخان. كاع اللي ديروا sport مولاي يتشربوه. يا حسرة نهار كنت ندير ال sport انا، يا والباك تاعي كان هكذا مترتق والربروني. حاجة مليحة مولاي. هذا تاني كفاية كروية. مولاي باجي او جا رابح. شكون رابح؟ كيفاش شكون رابح؟ l'entraîneur تاع الحديد نقول له يدخل. ها دخل. واش يزيد؟ تفضل تفضل. مولاي مانينا. مولاي شوف يا رابح ما نطولوش، على حسب واش راك تشوف شحال لازم لي وقت باش نتخدم. 6 شهور باش تطلع مولاي. وين تطلع؟ باش تفورما مولاي. ايه مليح. و l'abonnement؟ 200 دينار عاشوري. للعام؟ لا مولاي للشهر. ايه مليح. وانا مولاي ما نترينيش الحديد شوية. ماشي تا خلاص c'est trop tard، تا لازم تروح الحمام جلوان. روح عند مسيو فحشوش وقول له يوجد له ال contrat. حاضر مولاي. وانت تقعدش تعري وتوري في روحك، انا اللي نحن نطريني ماشي انت. غطي روحك تمرض. امرك مولاي. تينك شوينغ A very good tonight مولاتي ماريا. What? واش قلت لي باجي؟ الكاليشة واجد. Thank you. Everybody in two house. بلا مزية مولاتي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. كاين العدس لوبيا frites omelette شطيت حد اللحم شطيت حد البوني ابيري زيتون. ما فهمتش، معليش تعاود لي. ما مشكلش. قلنا كاين لوبيا عدس frites omelette شطيت حد اللحم شطيت حد البوني ابيري زيتون. جيب لي شطيطها لحم وقرعه كازوز بيضة الله يعيشك. شطيت حد اللحم خلاصت. واش قعد لكم مالا؟ كانت غير اللوبيا، تاكل ولا ما تاكلش؟ ها صح، جيب لي plat تاع لوبيا. bon طاس اللبن هذا وتشربوا obligé من عند la maison وتخلصوا. واه اسنا حط بسيط اللوبيا bien steaké كرعة الليموناد ازرب شوية. Mesdames et messieurs، أيها المجلس الموقروس، لازم تعرفوا عاشور الحكاروس واش دار. انت ما قريتيش allemand في بني مسوس؟ وين كنت بيبس؟ شوفوا واش دار عاشور الحكاروس. بعثنا له مرسوليوس باش يحبس الخدمة تاع السلاحوس، وخيرنا خيرة الشبابوس نبسوس. اللي كان beau gosse. شوفوا هذا الكتكوتوس، هذا الوجه البريئوس، خرجوا له علوس ولا كالكلبوس. هاد السيد دارنا الشلاغ منا في الغرقوس. مسوس قل لهم ضربك بزاف. انا واعر في القتاليس، بصح تحاماو فيا عشريس. جاني الاول دربيس، الزاوج دربيس، الثالث دربيس، جاني الرابع هو عاشور اللي خدعنيس ونفخ لي العينيس. نفخ لي العينيس. حقاروس عاشور. Oui oui oui. بركة من ديبوس. هالضربة كثر من حادثة المروحوس، وعاشور لازم يخلصوس، نديروا عليه الهربوس. ما تنساوش هم معانا les alliés. فشفاشة مولاي سعفني، هاني عندي الحل. كي يزموا علينا نخرجوا لهم ونقول لهم ما راناش هنا. والله واش قال يا جماعة؟ معنينا راكي على بالك دوك حالتي العاطفية كيفاش راهي. مرتي راحت وخلاتني، ما رانيش حاب نجوز صغري في العذاب. صغرك مولاي؟ ألا شحال في عمرك؟ 8 ans et demi. واني حاب نستابيليزي. حاجة مليحة مولاي، مبروك. ما راكيش حابة تعرفي شكون هي العروسة؟ مولاي je m'excuse على ال dérangement. ماشي هات تشوف فيا réunion. او جاني مسيس مرسول من عند مقرانيوس. خلاص روح عند برهان قول له يستقبله. هو اللي بعثني عندك وانت تبعثني عنده، يفهموا رواحكم ضرب. باجي روح خلاص راني جاي روح. مولاي واش هذا؟ حسبتوني انا بالو تاع ping-pong ولا كيف؟ اسمعي الدراهم اللي خليتهم لك اصرف فيهم حتى يخلصوا. Non non مانيش حبتك تروح للحرب، راني خايفة كش ما يصرالك. ما تخافيش mamie، راجلك gladiateur ما يصرى له والو. هادي كاع الا كثرت نموت. بعد الشر عليك، وكي تموت شكون اللي يقول لهم بلي سنوسي وليدك؟ نجي معاك ما نخليكش وحدك. Non non. هبلتي؟ راكي باغية النوريه تثقلنا وتقتلنا؟ ها؟ هيا روحي للدار وما تخرجيش حتى تفرح هذا الحرب. راني هضرت معاك فهمتي ولا ما فهمتيش؟ هي راحت مع من راك تهضر مع الخضرة ولا؟ الباشي من وقتاش راك هنا؟ يا حسرة من رضاعه تاع سنوسي وانا هنا. ياك اروح اروح اروح. على بيها كل دورة تقول لي روح هنا ونجي. واه الله غالب. على بالك بلي درت لي مشكل درك. علاه؟ وانت شي دخلك في الوسط دروك؟ وانا كيفاش راح ندير باش نشد فمي درك؟ هاك بن عمي. يا سكان المملكة، خبر رسمي officiel، مولاي عاشور العاشر راهو يعلمكم الملك مقرانيس راح يصدم علينا ويكملنا كاع ان شاء الله. يا سكان المملكة. دقيقة الجليات شنو؟ دوكا وقت الفشلة ازرب لم لم لم. روحي روحي. لو كان مولاي يطلق قنديل ماشي خير. بن عليك ماشي كنت تقول نموتو ما يخرج قنديل ولا دوكي ولا تفصح درت في رايك. ماشي درت في رايي، انا بكري كي كنت على ديداني. برك انا من الهضرة بن علي يرحم بابك، نعرفك صح قادر بين ديدانك مع الجيش تاع مقرانيس درك يجي. انا خاطيني الحروب، قول له يقابلني في الصطاد الا هو راجل. غير les crochets و les petits ponts بلا ما نهدر نفرجك. لا حول ولا قوة الا بالله. مولاي هذه الفهمه تاعك ياك غادي يخدمونا كاع بروشان دروك. كنت على بالي بلي البقرة مقدسة عندهم هكذا. يا عمي جريد البقرة تاعكم هي اللي قطعت علينا الطريق، وهاوليك الهاشمي هو اللي تير عليها. واستجاليته ويكذب. هو اللي قال لي تري حجر على البقرة باش درنا في الطريق. انا ما رانيش معاهم، انا راني في العمرة. عم پردگه هی هم توری گیری کم سم توری هیدرا هری میری پردگه چاپ توست کم دیگه بود بدا مولاي. صح يا نور، صح يا مسيو البكرة. قل لها sorry بجيب لها. ناهي موت بليكا. ميريونكا. مولاي مولاي تحرق واقف. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله. روكو روكو. مريم. تصدقي يا حبيبتي ده اسعد يوم في حياتي كلها. على بالي. واش الجلاوي قلبتها مصري؟ غير تري بالدسر يا ودي اللي يقصر معاك. قدرونا فيها emporter ثاني ما تقولي والو تمرق مرقيقه. انا من نص منا حتى تخلص الطابله. كنت بعقلك ما جيتش بيك خرجت من الحبس. لا عم بالك طعام الناس تاع مولاي. اسمع قولي نسقسيك وهضر الصحة. وش هو الدافع اللي خلى مولاتي رازان تقبل الزواج بدودي؟ لك لاباس. ها؟ دجاج بنين. دجاجة. مرحبا بك مولاتي مالينا. حكرونا. خيري خيري سلعة جديدة وحرة. بتشحال هدي؟ سمحي لي مولاتي mais عندك القوة اللي كنتي 200 دينار. هاي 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 بتزف غالية. اديها من عندي cadeau. مانينا. السلطانة رزان thank you، لكن ال cadeau تاعك ما نكبلوش. ما بيناتناش سلطانة مانينا. وعلى بالي بلي عاشورة غير ب les fiches de paie وما يقدرش يشري لك واش تحبي. عمدية. ايوه يا ستي الكل. روحي خلصيه وجيبي لي واش كاين كاع فوق الطابلة. نختار في الدار. ما نحملش نقعد واقفة بزاف. سلطانة. هذي وش بيها تتعوج؟ خليها عليك كيكا. يلا ايا نروحو. وعلى السعدي وعلى السعدي. نورية مالك تبكي؟ شكاين؟ نبكي؟ شوف شكون جات. اوه نورية اصبري دوك نفهمك. اش باش تفهمني؟ جات باش تهز الطفل. خليتو البابا رماهولي في الطريق. الحمد لله يا ربي. على شنو الحمد لله؟ لا الطفل رجع لماه. الله لا تربحوا بوه لا دنيا لا اخره. اسمع نقول لك، امشي اشكي بيه عند مولانا، ولا تعرفش كيفاش تو نمشي معاها انا نشكي بيه خليه يقص له راسه. نورية علاش كتدخلي في روحك؟ علاه déposer plainte ولا كتقول لها راسه خليهم يدبروا لسانهم. يعني هي هاد الخطرة راني فيرتيتو برك. بصح يعاود يغلط الخطرة الجاية نقصلو راسو. اي قصولو راسو ميلا ما يجيش يغلط. روح. ان شاء الله باباه يكون فهم. يكون فهم، واه يكون فهم. نوري انا طفل حبيته وتعلقت بيه. حتى انا قريب تعلقت بيه. يا مخلوقة نوضي نوضي يا مخلوقة نوضي. راكي مليحة؟ اسمح لي يوسف ما شفتكش. انت اللي تسمحي لي، انت باينة ماكش منا، انت من مملكة دحمين يوسف. حبوا يزوجوني بالسيفس ما قبلتش، هرب يوسف. عملتي مليح. واسمك؟ زهرة. روحي يا زهرة، روحي عندك عند الطبيب. لا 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 مليح يوسف. زهرة زهرة. ورجلونا ولا حاجة مهمة، يغسل رجلي مولاي هكذا. واش رجلونا؟ حقروك رجعناكم مليح شوية. رجلونا يا والحطه. رجلونا ماكش قاعد تهلا فينا يا اخو، ماكش تجيب لنا طالع. كاش جديد في القصر ولا والو؟ قولوا لي شبرك ما سمعتوش. الخير واش كاين؟ يا ودي دوك نعطيك. واش ما سمعوش؟ مازالك في عوايدك؟ انا ماشي. ما ماشيش، يلا طير خدمتك. الرجال خلاص وياه، ما بقاش واحد صنديت كيما انا. انا بكري كي كنت ندردك كانت مرتي تغلط نترتق لها بكف، نسمع الصغاري تاع العجوز من الصالون. خو هو يضرب. انت يا هذا واش تعرف؟ فيك غير الهضرة والفستي في كل دوره. حنا بكري حنا بكري حنا بكري. يلا نوضوا من القهاوي، نوضوا روحوا شوفوا كاش خدمة تخدموها نهار كامل انتم تعسوا في الناس. يلا يا لطيف. لا لا عمي بن علي لا كان زادت كلمة شوف خوك واش يسوى. كاش ما قعد عمي بن علي قالت لك كلش. السلام عليكم. سلام. هاد الايامات ما شفتوش كاش وحده لابسه robe blanche عاقبة منا؟ ما شفناش. لا حول ولا قوة الا بالله. اواه هذا السر تزوجت بك كاش وحده من هذوك الناس. راني حايره. مسلمين مكتفين يا خويا. راهو جا جيجي الضحكي بالك نشوفك هكاك مشنفه. عسلامة شد جادور. جيجي ما نطولو ما نقصرو، جيت ندي جيجي لوليدي بوسيشه. واش حبيتيني نقول لك؟ مرحبا بك، بصح الطفلة خلاص مديتها. لمن؟ لهذاك باللارج تاع شداد. ما تحبوش، ما كيش تشوفي الخناين من زوج جوايه. يا انت انتيا تحبي وليدي بوسيشه ولا لا؟ لا اي بركة ما تعوجي من الاخر. جيناكم بالحسب ونسب، ما كان ni شروط ni والو. مساء الخير خالتي خروفه. مساء الخير. ما تقوليش تدخل؟ ما كان له، وهاد الخطبة ما كتبتش يا وليدي. جيتي غاصتني وما قدرتش نسيف عليها، الله غالب ما حبتش. كيف ما حبتش؟ مشيت تفاهمنا وقلتي لي روح تخطب للدار. وراهي خالتي خروفه، خليني نهضر معها دقيقة. راني هنا. ما عندك ما تهضر معايا، شداد غير روح. نروح تمسخروا بيا؟ هذه ما نجوزها لكمش. مبروك علينا. تبارك متاعنا السخانه. هيا نولولو ولا واش نديرو؟ احبي يا بنتي نعلي بليس، ندي حرام وحرام يا بنتي. هو كي تمسخر بيا ماشي حرام. شكون هذا؟ شكون فيك وجا؟ هذا هو. جماعة ما ديروش عليها الطفلة دي مهبوله شوية. ريشه حطي ريحي ما ديري في التبهدايل ديالك. انتوما رجال ما تتعاشروش، تتمسخروا ببنات الناس، وكي تحبوا تحاوزوهم تقولوا عليهم هابل. تمسخر بنت الناس ما تحشمش. اختي ما تمسخرت بنت الناس ما والو. تامنوني بلي ما بروميت لها والو الطفلة هنايا. تكذب، بروميت لي. خسارة عليك. انا رجع بك بابا نطلع suicider ماشي انتي. وليدو حرام عليك تلعب ب les sentiments تاع الوليات. قولكم حاجة، لو كان ما يتزوجش بيا دوك نرمي روحي. لو كان كاش ما يصرى لها تبدا ذنوبها كاع على رقبتك. انت ما تحشمش، ما تحشمش. واش بذنوبها؟ خليني نفهمكم حاجة. ريشه يهديك ربي، كملي روحك وهبطي. دوك روح تجيب الامام وتزوج بك. انا الامام هاولي. راهو. تفضل الشيخ تفضل. يا وليدي رانا سمعنا كامل كي وعدتها، وراه وكيل امرها. وراه العريس. هاولي. العروسة. هاولي. يا وليدي راه قابلت تزوج ب ريشه بنت علي القمري. ريشه بنت علي القمري. ايه راهو قابل. صح الدعوة راهي حطة عندك هنايا كليوباترا. كله من ذوقك يا عاشور. صح وراهم مسيو فحشوش، راهم اللي جينا ما بانش. ده طلع يتفسح على الاهرامات هكذا. هذا يزير فينا هو قاعد يتفحش. ليحات ما تعطيني numéro تاع هاد l'entrepreneur اللي يطلع لك هاد الاهرامات، يطلع لي واحدة ولا زوج. حنا قاعدين. بس دول بيكلفوا كتير وياخدوا 1000 سنة عشان يجهزوا. شفتي كيفاه؟ على فكرة أنا ما كنتش قادرة أصدق الحكاية بتاعت الوزير إنديل، إزاي يقدر يخون المملكة مع مقرانوس؟ يا ودي خرج لنا خرجة من القلب، واحد ما كان يستنى فيها. معلش يا سلطان عاشور، بص أنا مش هلف كتير وهخش معاك في الموضوع على طول. خشي. أنا عايزة أعزز العلاقات معاك يا عاشور، قلت إيه؟ صح كان ولدي عم قبل هادي لو كان مزوجها. دمك خفيف قوي يا عاشور. أو أنا قصدي العلاقات الدبلوماسية. يقول لي العلاقات الدبلوماسية ما قبل ياسر. قلت إيه؟ نعزوه وحنا جينا ليه؟ رجالة ولا بطلنا؟ المهبوله حنشطح هبلتي بهتي وتشطحي في عصا كيف الهاشمي وما نشطحش. اي قعدت بهتين. رحت نفليكسي، قلت له فليكسي لي 20000 جيزيزي. C'est bon بوزيد، عندك 2 جيجا. زيد. وعندك 20000 كريدي زيادة. زيد. وعندك les appels illimités مع جيزي. زيد زيد. Et valable 7 ايام. C'est bon، ما عنده ما يزيد. جيزي زيد، ما عندك ما تزيد. مع جيزي زيد كي تفليكسي 5000 تاكتيفي لك direct 500 ميجا. زيد عندك 5000 كريدي. زيد عندك les appels illimités لجيزي. وزيد valable 24 ساعة وتولي المعلم كيما بوزيد. جيزي زيد، ما عندك ما تزيد.